كتعبر طاسيو لتيتيش، وبغيت نشارك معكم هذه اللقطة هذه. ايوا مزيان ياك؟ عرفتي بقات واقفة 13، والله الا 13 عندك مزيان. بقات تقريبا على 92. عندك مزيان زعما ماشي. شوف، حاولي على راسك مع العيا دابا كلشي فايت ان شاء الله يا ربي. ما عند بنادم علاش غادي يبقى يتبع خاطرو شي حاجة اللي فايته. وعبرتي ديال السكر ديال حسن؟ واخا تفطري ماشي مشكل، واخا تفطري كاع، واخا تفطري. انا ديك النهار عبرات لي رشيده فاطمه، جيبيها حفصة عبري لها. والله الا ياسين البارح كيشوف لها في وجهها تيقول لها كتبان لي ماشي هي هذيك عيانه، واش ديك شي حاجة؟ لا لا ما تخافيش ما تخافيش. شوفي بحال كتكلي شي حاجة شي شوكه. الدراري وصلوا لك، غير ما تخافيش غير ما تخافيش غير ما تخافيش. ها انت صافي دغيا شتي، يلاه ما فيكش الدم. عرفتي انا دمي خفيف جاري دغيا طوش. لا هو الجاري انا ما فياش، انا الدم كاع نسيت ما فياش بحال تيتي شي يمكن. كاين اللي دمو ثقيل، كاين اللي دمو ما مزيان. ياكي لا مزيان. كان ناقص لك، طيح لك. كان عندي جرام و6. لا. شتي لا مزيان. عرفتي وجهها والله الا تبدل مسكينه. لا ما يتبدلوش راه ساهل عليها راجلها، كي ما يتبدلش راه طالع tension ايه. سمعت كتشوف كتسمع. كتصنت عليها انت راه كتزنزنا. شنو كندير لها الشوكة صافي شي ماما كتبغي دير لها الشوكة. لا لا ايه والله الا طالع tension، طالع على الدم ايه. تيتيش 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 عيد عيد. شوف شوف والله الا مسكينه مقلقة بزاف. والله الا مقلقة على حبيبها.